اللهم صل على محمد وآل محمد. هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. يلا، منو متحمس لرمضان؟ منو مشتاق لرمضان ومشترياته؟ بالفيديو السابق نزلت التحفيات اللي مشتريتهم قبل فترة، وهسه هذا الفيديو حبيت اكمل بقية مشتريات شهر رمضان. عندي بالتحفيات اللي اشتريتهم ما بيهم بنات، فرحت اشتريت تحفيات. فاشتريت هاي التحفيات اللي مثلا التراث البغدادي والكردي والريفي، فحبيت اضيفهم وين التحفيات اللي موجودة عندي بالفيديو اللي نزلته. اشتريت هاي التحف بنات، هاي التحفيات اللي اخذتهم اللي تمثل زي الكردي وزي العربي والبغدادي والريفي، حبيت اضيفهم ويا التحفيات اللي عندي اللي نزلتهم بالفيديو السابق، فتنطي اجواء حلوة لشهر رمضان. وخذت هاي التحفيات الاثنين، البنية والولد، كلش عجبوني واخذتهم. اخذت هذا الفانوس، كلش حلو عجبني، اخذت قطعتين. اخذت هاي القطعة الثانية. يا بنات بالنسبة للسلة اخذت منهم اكثر من قطعة بنات، كلش حلوة خدمية وحجمها كبير، تريد للمعجنات، للفطاير، للصمون او للفاكهة، انتم حسب استعمالكم. هي بهذا الشكل تكون وتركبونها، انا ما اقدر اركبها لان تعكس عليها الصورة، فخاف يبين يعني وجهي بيها، فهيك شكل. اخذت منهم اكثر من قطعة. اخذت هاي الفواكه الاصطناعية، عجبوني اخذهم، تحطونها على الطاولة او على الكاونتر حسب استعمالكم، هم كلش حلوة عجبتني فاخذتها. بنات اخذت هاي السلات، السلات هاي تكون 3 احجام، طبعا هاي الحديد وكلش حلو وتقدرون يعني تشيلون القماش. اخذت منهم اكثر من قطعة، وحلوة خدمية وحديد، تقدرون القماش تشيلونه وتغسلونه وترجعونه، هم تستفادون منها للفاكهة او للمعجنات او فشي، هم كلش حلوة. اخذت هاي التمرية، هاي التمرية كلش حلوة وسعرها كلش مناسب، اخذت منهم قطعتين، حلوة تقدمين بها التمر او حلويات او فشي، يعني حلوة ناسكة ومرتبة. أنا أخذت منهم قطعتين. والأحلى شيء، أحلى شيء اللي عجبني هي هاي صينية التقديم، متت عليها الصراحة، متت عليها، يعني قلت إذا ما أشتريها. وبالنسبة لهاي صينية التقديم متت عليها، متت عليها، كلش عجبتني وقلت لازم أشتريها. بنات تفيد يعني الكرزات، اللي مثلا الزبيب، اللي الحامض حلو، اي شيء انتم تحبون، وحلو حجمها وقياسها كلش حلو. وهنا عساكم من عواده، فكلش حبيتها، احطها بركن الرمضاني. يا ربي الله يعودنا ويعودكم يا ربي بصحة وسلامة وراحة البال. هاي اخذت هاي بنات، حلوة عجبتني، للملاعق او السكاكين او الشطلات، بعد حسب استعمالكم انتم، تحطونها بالمطبخ او تحطونها على الطاولة. حبيتها حلوة عجبتني اخذتها. اخذت بنات هاي السلات 4 قطع، هم عجبوني، نحط بها فاكهة او الخضروات او بعد حسب الاستعمال، هم كلش حلوات اخذتهم. واخذت هاي الصحون، عجبني اشكالهم حتى لونهم عجبني، فاخذت منهم 3 قطع. هاي المقدمة كلش عجبتني وناسقة، حتى سعرها مناسب بنات. هي بلاستيك مو قزاز، بس كلش حلوة، هم حلوة واحد يقدم بيها فاكهة أو كرزات أو حلويات حسب كل من استعماله، هم كلش حلوة أخذتها. هاي المقدمة كلش عجبتني وناسقة، وحتى سعرها مناسب بنات. هي بلاستيك مو قزاز، بس كلش حلوة، هم حلوة واحد يقدم بيها فاكهة أو كرزات أو حلويات حسب كل من استعماله، هم كلش حلوة أخذتها. القطعة مالت الوتيتة موديلها كلش حلو، يعني مو المعتاد اللي ذيك تنكض بالإيد، هاي كلش حلوة عجبتني أخذتها. وأخذت هذولي كلش حلو، ثقال وقويات ستيلهم، هم أخذت هاي القطعتين بنات. هاي مشترياتي الوجبة الثالثة من المشتريات، بعد عندي وجبة رابعة اللي بعدها ما وصلت طلبت. هاي الوجبة اللي ثالثة، هي أول فيديو نزلت التحديات، وعندي فيديو ثاني اللي مشترية بشغلات هم نزلتها لكم. وهاي المشتريات الوجبة الثالثة، وعندي الوجبة الرابعة هو ترمز وفوانيس حجم كبير. إن شاء الله بس توصل الطلبية هم أنزلكم إياه وأحب أشارككم به. وهذا مشترياتي، وإن شاء الله تعجبكم وإن شاء الله تنال إعجابكم. لا تنسونا بال like والاشتراك ودعم القناة، ومع ألف سلامة.